جدرمية حكموا 5 قناطر عدس، جدرمية حكموا 2 قناطر لوبيا، جدرمية حكموا واحد عنده الروز قريب 30 قنطار تاع روز. ها بالفيديو، بالفيديو، والله لا بالفيديو. شو كل قرد، شو كل قرد، ها هو يشبه القرد بقى يحفر في الشكار. قيمة مالية إجمالية تقارب 3.2 مليون دينار جزائري. جاءت العمل زبي هذا مرته قحبه، بنته قحبه، مو قحبه، هذو جدرميان. كيفاه زبي؟ وعلاه ما على بالوش باللي الجنرالات هم يتاجروا في المخدرات في الضربات الكبار، وخارج مدير لي فيديو يهضر على واش؟ على الارز، ارز زعما. قول الروز نيك امك، حاشا، سمحوا لي خاوتي، سمحوا لي والله الله غالب، والله الله غالب، سمحوا لي يا خاوتي. على الارز والفاصولياء، لوبيا زبي اسمها لوبيا، ماشي فاصولياء هذه، لوبيا، لوبيا ضراطه اللي تضرط بنادم. والعدس دين الرب، هذو يا خاوتي، هذه يا دين الرب، هذه قوات، هذه قوات الجيش هذه. شتو وين وصلنا دين الرب، شتو خاوتي وين وصلنا. يهضروا مع العدس وعلى الانجازات، ويهضروا على، ويهضروا حتى على شيري، طوموبيل شيري.